يسلموا ايديك يا بابا. وايديك. تفضل بابا. يسلموا. يلا ماما شلي هالسماعات. حليم يلا كل. معلي جوعان مام. لوين رايح؟ نازل اتمشى شوي. انت ما بتعرف شي هون، وين بدك تروح؟ ليه عم تعامليني وكأني ولد صغير؟ نزيل جدو نزيل، الشام كلها سبع حارات، مين ما سألت قل له عند الطلياني بيدلك. روح حبيبي روح. حاسسته عم يعاقبني، يعني كأنه محملني كل المسؤولية، كل شيء صار بسببي. فكر شو اللي كان مصبرني ومسكتني على سهيل ونزواته؟ حليم. بعرف بدك تحط الحق علي، هذا أكثر شيء كان مخوفني لأني بعرف إنك هيك مفكر، مشان هيك ما كنت أحكي لك شيء. إذا حاسس إنه وجودي ثقيل عليك خلاص استنى علي شوي بس للاقي شغل وبستأجر بيت وباخذ ابني وبطلع. بابا شو عم تحكي انت؟ شو عم تحكي؟ ليش هذا البيت لمين؟ هذا البيت إلك ولابنك. شو أنا مأبد؟ الله يطول بعمرك بابا.